مرحبا والف مرحبا. فانا كيبقاو دائما هذوك خوتي، ودائما رجال الامن الوطني، وعاش الملك وعاش الامن الوطني وعاش العالم وعاش الشعب المغربي. الموت عليكم، هذا هو الواقع. داكشي كنقول خوتي، راه انا يعني ما عنديش علاش غنخاف، وما عنديش شي حاجة اللي انا الحمد لله ما دير جريمه. انا جاو عطوا لي شي وحدين انفصاليين، قال لك سيدي عادل دير لجوء سياسي، ولكن انا معروف عليا مواطن. انا la famille الخطابي، معروف على الخطابي انسان مناضل، الزعيم الريفي عبد الكريم الخطابي جدنا الله يرحم لي الوالدين، معززين المكرمين. حنا معروفين مناضلين على البلاد ديالنا، وكنموتوا وطنيين حتى النخاع وملكيين حتى الموت، والحمد لله. هذا هو الواقع. الا غيشدوني في بلادي ما عنديش غرام ديال المشكل، كاع خوتي غيشدوني ماشي مشكل. هذا هو الواقع، ما عنديش على زعما غنتيق ولا ما، لا بالعكس، انا غادي نجي لانني خصني نسالي الخدمة ديالي وغادي نجي normal. ما يمكنش ليا ما نجيش، ما يمكنش ليا ما نجي. انا غا جاي جاي، لا ما يمكنش ليا ما غاديش نجي. بغاو يديوني اللي غنمشي ظلما وعدوانا، صافي هادشي اللي كاين، ماشي شي مشكل والحمد لله. لان انا كنعاود نقول، انا اقسم بالله ما يعني ما عايرت بوليس، ما هددت بوليس. بالعكس، انا وليدات الرجال ديال الامن وهما الناس ديال القنيطره هما يقولوا لك على عادل. الناس ديال القنيطره، ياك هذوك الربعه اللي كنهضروا عليهم حنا، تقول لك الربعه ديال القنيطره، وهما يقول لك على عادل شنو كيسوى. عادل عارفينه انسان ولد باب الله، وانسان غير مغني فنان. انا راه ما كان به هيروين، ما عمرني هضرت السياسه، وما كنعرفش السياسة كيفاش دايره، والبلاد غادي عايش في البلاد ورحمة الله، عايش بالفن ديالي. شي حاجة واحدة اخرى راه ما كندير حتى شي حاجه، ما كان ما الحمد لله ما كندير حتى شي حاجة اللي كتغضب الله سبحانه وتعالى، ولا حتى كتغضب الامن، ولا انني كندير شي حاجه، ولا انني كندخل شي حاجه. بالعكس، انا تحية كبيرة من للرجال الحموشي، وتحية كبيرة لرجال الامن الوطني، وتحية كبيرة للقضاء المغربي، وتحية للقانون المغربي، وتحية دائما دائما وعاش محمد السادس. هادشي دائما حنا ما عرفتش عندنا في الدم، ماشي زعما ماشي عياشي، قولوا عياشي، قولوا اللي بغيتوا، المهم انا هادشي راه عندي في الدم. هذا هو الواقع. غير بغيت نقول خوتي المغاربه، هذاك السيد قال لك ودي عادل عادل، ننصحك اخويا بلا ما ندخل. خويا سميتو بعدا سميتو سالك سالك، خويا سالك، الله يكبر بك والله يرحم لك الوالدين. غير هي انا شنو غنبقى ندير في هذه البلاد اللي هي ماشي بلادي؟ شنو غنبقى ندير؟ راه حبس هنا، هذا راه حبس، هذا الحبس اللي انا راه في هذا البلاد هذا راه حبس، رغم ان هنا عايشه كاينه الحياة وكاين كل شيء، ولكن انا ملي نوقفش في الارض ديال بلادي ونوقف قدام خوتي، ياك شنو كاين الامن ديالنا، الامن المغربي هو يحكم عليا باش ما بغى. هذا هو الواقع. انا الحمد لله حنا كنعرفوا بلاد الحق والقانون، هذا اللي كاين. اما انا كنعاود نقول، انا الحمد لله اقسم بالله خوتي انا ما داير حتى شي حاجه. علاش انني رانا كنقول شي وحدين كاين هذه غير الهضرة ديال الناس، وعادل مذكره بحث وعاد. وعلاش اخوتي هادشي؟ انا غير انا شنو درت لكم؟ علاش بغيتو تزرفوني بهاد الطريقة وكتكتبوا عليا بهاد الجهد؟ ما درت لكم. انا قلت لكم الا وقع مني شي حاجة سمحوا لي.